السلام عليكم، كي صبحتوا؟ بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا مزيان وفي احسن الاحوال. غادي نمشي واحد الدويره لكارفور لابيلفي اللي كاينه في حمريه وغادي نديكم معايا. كنت جالسة مع ليا ما بيا، قلت لا لا خاصني نمشي نشري شي cadeau لراسي. الواحد اختي هو اللي يفرح راسو، ياخذ لراسو cadeau. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين. هنا وصلنا لكارفور، جيت خصيصا ل Yves Rocher. انا غادي نضرب معكم واحد الدويره هنايا في البوتيك. صراحة عندهم هاد الشيء غزال غزال بزاف. جيت خصيصا لواحد البارفان ناخذها، Evidence راه غنية عن التعريف، صراحة فنه، الريحة ديالها كتحمق. وملي جيت اقترحت عليا البنت قالت لي راه كاينه واحد Evidence Sucrée، الريحة ديالها حلوة، الناس اللي كتعجبهم الريحة تكون حلوة الصراحة غزاله هادي، جربوها. هاد l'emballage ديالها الموف فنه. جيت على الاخرى ولكن خديت هادي، صراحة زوينة تستاهل. انا كيعجبوني الرويحات اللي كيكونوا حلوين. ايوا اختي غادي نضرب بكم واحد الدويره، اجي تشوفوا ليا شنو كاين هنايا في Yves Rocher. التعامل عندهم غزال. الا ما كانتش عندكم la carte من قبل، يعني اول مرة كتقداو من عندهم، راه كيسجلوكم، ومني كتجيو المرة الثانية كيكونوا les promos، كتجمعوا les points. ايوا هذا ما كان. المهم المنتوجات عندهم غزالين، la qualité طالعه، ودايرين هنا هكا les packs. خلاص خديت من عندهم واحد المرطب rouge à lèvres، غير مرطب وكي خلاص كيعطي تلوين ديال الفرومبواز، زوين الرويحه والترطيب يعني عالي. صراحة عندهم منتوجات زوينين. وخلاص الا خديتو شي حاجة راه كيعطيوكم شي cadeau مع البارفان، وهذا المرطب اللي خديت عطاوني واحد la trousse. ودابا غادي نخلصو. ايوا وها انا ساليت وصورت لكم هنايا خلاص الريحة مع المرطب، وهذه هي la trousse cute. ودابا جبتكم لهذا المحل هذا. بعد عالم التجميل والمكياج كيحمقني هذا العالم ديال الديكورات والمويعنات، الصراحة عندهم هذا الشيء كيحمق ولا اروع. هادشي راه داوي على راسو بلا ما نهضر. هادشي عندهم les vases، الورد، المويعنات، اخر ما كاين. الصراحة هادشي زوين بزاف، حمقني. الاثمنه خلاص دايرين في شي حاجة دايرين les promos. الا بغيتي تاخدي ال pack كامل من سوبيرا، زليفات، خلاص البرارد عندهم فنين. واش غادي نقول لكم، هادشي عندهم كيحمق. هاد البوتيك هذا ما رديتش البال السمية، راه صورتها معكم في الفيديو. عندهم هادشي زوين بزاف. والصراحة الا كنتي باغا تقداي ما غتحيريش عندهم. عندهم اللوينات حسب انتي شنو دايرة في كوزينتك، ها ال rose، ها الصفر، ها الاحمر والابيض، اللوانات ما غاديش تحيري نهائيا. الا بغيتي تقومي طبيله ديال الضياف de A à Z تلقاي عندهم كلشي. ايوا هادشي اللي كاين. انا بغيتكم تشوفوا معايا وتنزهوا حتى نتوما، ولا خصاتكم شي حاجة تجيو عندهم. خلاص هما كاينين في لابيلفي اللي كاينه في حمريه. ايوا المهم عالم الديكورات كاملة تلقاوه عندهم. هنا راه كنشوف هاد الفويز هذا عجبني، كيعجبني صراحة لون l'orange، هاد اللمسة هادي باغا نديرها في الصالون. ايوا راه كنشوف هاد الوريد هذا غيجي مع هاد ال vase في الباج، يجي صراحة غزال مع الورد جاي فيه ال beige و l'orange، غيجي ناضي. حنا العيالات بصفة عامة هذا هو العالم ديالنا. عندك جوج، الماكياج وهاد العالم ديال المويعنات. راه ما كايناش شي مرة اللي ما كتحماقش على المواعن بزاف. حنا العيالات فينا هاد ال vice هذا، سبحان الله العظيم. ايوا المهم نتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، يكون عجبكم هذا ال partage ديال اليوم، وان شاء الله مازال ن partager معكم بزاف. ومن هاد الديكور هذا ديال رأس السنة غادي نقول لكم سنة سعيدة تدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل المتمنيات إن شاء الله. إن شاء الله تكون سنة مليئة بالأفراح والمسرات وكل خير إن شاء الله. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو، غادي نقول لكم بسلامة، تهلاو لي فراسكم والتشجيعات ديالكم باش نشوفوا معايا كل جديد.